رحب فيكم في حلقة جديدة. والسجون كانت في حالة ولا زالت في حالة فوضى الصراحة، والوضع ترى كئيب. الوضع عندي مش okay ابدا، كلهم يبون اكل. خلنا نشوف serving table ثاني نحطيه. حطي two serving tables، مش احسن ترتيب في العالم ابدا ابدا ابدا. وعندي فوضى وعندي مشاكل من مشاكل يعني. لكن هني عندي مساجين قاعدين كل شوي. المشكلة عيوني مساجين ومخلص. هاي البداية عندي ما كانت okay ترى. Inmate health and well being, build medical ward, hire at least two doctors. هالشي يباله. خلنا نشوف. Prison labor allows to put prisoners to work around. بعدين هاي لاحقين عليه. Finance extra grant، هاي خليني استقبل grant زيادة. تلو خليني اتسلف من البنك شيء كبير. انزين نبى يقدر يفتح لنا deployment. خلينا احط guards دائما في نفس المكان، اروح احط surveillance camera. خلينا نفتح health الحين. هذا ال warden يسويه، وهذه ال finance تسويه، وال security شو بيخليه يفتح لنا؟ Intelligence يسوي لنا، training guards، patrols. بروح احط patrols. ما عندي فلوس، شو عندي فلوس؟ Okay بس انا ما عندي security نفسه. زين انا حطيت هذا ورا هذا، ترى ما سويت خير في نفسي. زين مو مشكلة، نشوف شو grant زيادة ممكن ناخذ. Visitation rights، ابى انا اخفف شوي المشاكل اللي عندي خلال الاكل. ها بلا، وين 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 وين؟ تعال، وين تبى وين تبى؟ شو يبون؟ Safety، food. انزين تعرف شو؟ لان انا مستوي عندي وايد. بنزيد 2 guards. زين ها شو؟ Clothing. يا حبيبي عليكم، يا حبيبي على المشاكل اللي قاعد يسوونها، يا حبيبي انت بس. زين ابغى يركبوا لي هاي بس طاولات السوالف. خلنا نشوف يمكن الطباخين اللي يبتم يحلون المشكلة. ال pantry مالي بلا يشرد هذا، بلا بلا. يبون safety، ها يبون safety. بنفتح ال security نحن الحين. عندي 72 واحد والله مش عارف اسوي فيهم، تبون صدق من الاخر اعطيكم اياهم. فبنسوي دور معود هني، بس المشكلة اذا سوينا شيء. لحظة احنا شو عندنا الحين؟ انا بالاولوية حق هاي، ممكن clothing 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 الى اخره. نحن شنو بنفتح الحين؟ نبغى نسوي rooms، canteen، shower، kitchen، yard، storage، deliveries، cleaning، cupboard، room requirements 3 by 3، visitation، common room، office، garbage، staff room. نحن اول شي نبغى نريح الموظفين مالنا، هذا شيء مهم. عندنا 45,000 صح؟ نسوي بنسوي هني staff room في الممر هذا، بعدين بتفاهم مع الوضع الحالي. لا بخلي ماكن، بسوي شبكة انا عقب ترى. بشيل هذا، بحط foundation، خلهم شغالين. والمشاكل عندي ما بتخف ما بتخف. زين وبنعزل القسم الجديد بنحطيه هني ورا، بس هني هاي هالمشاكل كلهم، هالمشاكل خياس. شو بسوي بهم انا؟ خياس هالمشاكل. بنحط انفرادي شكله بعد. زين، لأنه ما عندي انفرادي بما فيه الكفاية. Objects، solitary door، rooms، solitary. هاي كلهم انفرادي، ما يتجابلون حد غير اللي دار. خلهم يخيسون، مجرمين. هم موجودين هني لأنهم مجرمين، فالرحمة فيهم حرام أصلا الصراحة. قاعد أفكر أنا شو يحتاجونهم. تعالوا تعالوا، حطوا لهم 10 انفرادي، حطوا لهم، خلي يتأدبون. خلاص طفح الكيل معاهم أنا. هاي يتضاربون هاي كل شوي في الغرفة. لازم أسوي جناح، ترى كل شوي حد عندي ميت. الوضع ما يشجع، الوضع ما يشجع. زين، نبى نسوي visiting room. خلنا نسوي لهم visiting room، يمكن يخف شوي مشاكل علينا. Visitation room، هذا الممر ماله، نسوي visitation هني. Quick build تسوي؟ لا ما بسوي، حتى لو موجود ما بسوي. نبى visitation room وين؟ هني تكون. حلو، بعدها بيكون في ممر، وهني jail door. طبعا هذا لازم يخطفون بوابات، والبوابات لازم يكون فيها metal detector. خلاص الحين ايام الرحمة راحت، تدخلون كل هالاسلحة عندكم انا اراويكم. والله مكلف ترى ال metal detector وايد، بس لو كنت حاطنه من البداية كان بيريحني من وايد تكاليف. يمكن من الاخطاء اللي سويت اني ما حطيته بصراحة، بصراحة هاي من الاخطاء الاساسية اللي سويتها، اني انا ما حطيت شو هذا. خلينا نشوف، نحط jail door هني، نتفاهم معاهم شوي. شوفوا اذا يا مساجين غير انا خلاص، انا وضعي منتهي ما خلص السلسلة بسرعة. على فكرة minimum 5 security، انا بأعزل ناس عن ناس، فالحين ابى اسوي ممر ثاني هني. انا بحط foundation هني، okay. يا الله 10,000 يصيحن. لحظة، هذا كم؟ 14 في كم؟ في 15، يعني احنا ب14. هذا كم طوله؟ 33، 14 في هاي. هذا foundation، هذا object، large jail door. بعد large jail door ابا قدامه مكلف، يعور البطن هذا يوم واحد يحطيه. زين، بنحط كله metal detectors الحين. خلاص المجرم يوم يخطف غصبا عنه ياخذ metal detector، كل شوي يحط لي سلاح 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 سلاح. زين، هو شو مشكلتهم الحين؟ Clothing. زين، يبانا بعد riot، ترى موجودين. ها riot police ما عقيتهم، موجودين. Safety، clothing، مدري منو يبون واحد يغسل ثيابهم. في ناس وايد ميت عندي بالهبل لانه ما عندهم مكان. ناس قاعدة فوق بعض ترى على فكرة. ناس قاعدة فوق بعض. انزين، زين، انا ابغى ربعي الحين شوي يبنون شوي. والله بس اللي ابغى محتاجينهم انهم يبنون. بوظف شوي staff، ابى اثنين زيادة من هايل. Staff بعد منو؟ Guards عندنا، foreman عندنا، gardener عندنا. مش كنا عندنا حديقة عشان نحط لهم gardener، بس يلا اسحب عليهم. بسوي هني visitation room، يمكن يخف شوي الغضب مالهم. غضبهم مش طبيعي الصراحة، يعني ابدا مش طبيعي، لان انا عندي الحين 72 واحد. Okay، 72 واحد، don't blame me يعني. زين، metal detector يبغى كهرباء. عندي مشكلة كهرباء اصلا، هي عندي مشكلة كهرباء. هذا اذا زاد عن حده عادي ينقع علينا. واخر شي ابغى انا الكهرباء تنقع. تعال demolish walls. زين، نسوي هني room، visiting room. خلينا نبطل اللعبة. Visitation، خلهم شوي يفضون قهرهم حق العالم. Visitor table، visitor booth، objects، visitor booth. Visitor table هني ما ينفع booth، ال booth ترتيبه غير. خلي يسوون هاي هني، خلي يشيلون الإيطران وهذا. زين، في كهرباء عندنا في المكان الحين. إذا الكهرباء راحت كل شيء بيروح الحين. يعني شو سالفة ال clothing؟ يقول لي clothing إنه خلنا نسوي حتى هني. انت خلنا نحط الكهرباء هني. هذا مش شغال اصلا عندي. زين، وهذا طبعا مو شغال. ليش بيكون شغال؟ ها الحين جايبني. زين، لا انا صدق محتاج medical، medical بشكل مش طبيعي محتاج. Large jail door، لا لا ال jail door العادي. Open يا اخي، افتحها يا اخي. هذا okay، هذا open for staff. لا ها مكانه شوي حرج يعني، بس okay على الاقل السجن شوي نظيف. على الاقل شوي السجن نظيف. نعدل لهم الحرارة شوي وهالأمور. Clothing، نبى laundry، نبى مصبغة. بس أول شي خليني أدبر مكان حق هاي كلهم، لأنه الشيء الواحد الواضح عندي إنه شو ما في لهم أماكن، ما لهم مكان. استخانة ما لهم. زبالة، لحظة، ما عندي زبالة. وين الزبالة؟ ما أعرف وينها. في الانفرادي full ولا بعده؟ تقريبا full الانفرادي. ها يستاهلون، خلهم يتأدبون خياس، ما بيتأدبون هم الا شي اصلا. ال foundation كل شوية يبي لي العيد ترى. أبا ها باب الزنزانة هاي غير تماما. بيبي يدخل هني يتفلسف، بدقه والله انفرادي. خلاص ردي كل حد ميت عندي. شي واصل حدي انا وياهم. باقي 4 ساعات. Staff تعال chief، مالك مكتب اصلا. خل تولي لحظة عقب وظفك عيل. ابغى هذا ال البقعة هاي rooms، staff room. هلكو ال staff مالي، هلكو خلاص. وين صار staff room؟ هذا هو، ولا تزعلها، بنزيدك حبة حبة. indoors، لازم indoors. ليش يتشرطون بعد؟ زين، شيبة soda drink machine، sofa، white sofa، اللي هي السوفا العودة هاي. حاطي لهم يبون مال الشرب، حاطي لهم ماكينة. اقول احط لكم تلفزيون بعد، والله حرام. خلنا نبني هذا visitation room. في عندنا وقت حق الزيارة اصلا؟ شوفوا كم عندي high risk، وايد مساجين، وايد مساجين عندي، مش ملحق. عندي مساجين اكثر ما انا قادر الحق. ها والله كنت اعرف. تعال، لا هاي اللي يخطفون نظامي، ما عليه ان شاء الله خير، ما عليه. ترى ما حد ماكلنها غيري انا، طبيعي ما بخليهم يجابلون بعض، خليهم في عيشة ضنكة. خلي بس كل واحد طالع الإدارة. بس مين متلعوز مع المساجين هاي؟ Insufficient funds again. Clothing، clothing، clothing. كلها زعلانة حق الثياب. زين ما بس في laundry صح؟ Reception، خدمات السجن الصراحة أصعب من Factorio عندي استوت صراحة. أشوف Factorio الحين أسهل. مرة. ابنو هاي لأنه متوهق أنا. ابنوهم عالم هني، عالم تتضارب، عالم شو اسمه، عالم وبرد برا ناس مصابة. فيلم رعب هذا ولا سجن؟ أنا مش عارف والله. ترى في بوابات هني، خلينا نشوف كم غرفة جديدة بتجهز، نمد لها خدمات. نبى ماي، والله هي تكلفة إضافية على فكرة الحركة هاي. هي تكلفة إضافية. بس أنا ليش حط السرير بنفر واحد؟ لحظة، خلى السرير بنفر واحد ولا هذا؟ خله، مو مشكلة، 12 سجن زيادة. نبى من هايل الصراحة. ما عندي فلوس، خلنا نشوف شو عندي لازم اسوي عشان احصل فلوس. في اثنين خلاص بيطلعون من السجن، بفتك منهم. Grants visitors right. خلنا ناخذ هذا، نحن قاعد نسويه. هذا شو؟ Hire security chief requires an office، hire 10 guards، unlock patrols. Okay، بنسوي هذا. Engagement، assign 3 prisoners to work on laundry، kitchen. ما عندي laundry انا اصلا الحين. Education لا. Staff well-being initiative طبعا لا. Build شو؟ Staff room، have at least 5 guards without assigned duties. Okay، هاي اللي بنسويها، محتاجين فلوس. انزين، there are no prisoners assigned to eat at this canteen. اي كانتين؟ بينبي هذا. وين staff room؟ لحظة لحظة، أول شي خلينا نشيل المنطقة ال zone كامل. أنا حاط staff room هني، مكتوب staff room بعد. الله، ما أعرف، ها وضعهم، صعب وايد صعب، وضع منتهي. Visitor stable زي شي بالنا نحن الحين. Surrounded by walls. السالفة ليش ما بانين يدران كلها الحين؟ منو هم العوزين انتو؟ انزين، شوي خفت المشاكل، بس بعدها وايد مشاكل. محتاج انا اسوي research اظني حق unlocks workshop and the laundry. خلينا نفتح laundry لان عندنا وايد مشاكل الحين على ال laundry. ال warden طبعا ما عنده شغله، خله يشتغل. ونبغى هني مكاتب بعد زيادة. خلنا نسوي هني مكاتب، بعدين بتفاهم مع الوضع. نسوي foundation هناك. ابا يدران، ابا اشيل هاليدران هاي. زين، احط يدار من هني لين هني. نحط foundation هني. Requires entrance. في entrance؟ لا، لا تحاتي، نسوي entrance. الحين عندي باقي لي 20 سجن زيادة. أبا ليش ما عندهم ماي؟ Okay، يركبون بيبات. ما عندي فلوس؟ لا عندي فلوس. Quick build هذا سوينا له clone من ساعة. هاي الستة هني زيادة بيركبون. هني يستوي مكان سجن زيادة، يستوي، بس ما بحطيهم في نفس المكان. زين، بحتاج shower ثاني. خلنا نسوي هني shower طولي ما له داعي، خلنا نسوي له shower صغير، ما عندنا فلوس وايد. زين، نسوي shower. مش هذا shower head، وين صار؟ وين راح shower head؟ هذا shower صغيرون حق اللي هني، ننقص الاختلاط شوي اللي هناك. يمكن احط shower ثاني هني، افصلهم عن بعض شوي على اساس ما يأذوني، على اساس ما يأذوني. بس جدار، ما في جدار هني يا حيوانات. تعالوا حطوا جدار وحطوا لهم. بس زين الحين قام شوي تهدى الاوضاع. ها لازم نتخلص منهم قريب لان وضعنا مش okay ابدا، مش okay ترى. زين، hire security chief requires office صح؟ زين، خلهم يبنون هذا. اساس ان نقدر نحط ال chief هذا في مكان. كاتب الموظفين بروح احله. Build at least 5 phone booths. نبغى 5 phone booths. هذا pool table حق منو؟ Pool table بنحط لهم هني برا. Pool table نحط لهم برا مكان تلفونات. 5. زين، وبنحط لهم pool table هني، يعني يتمرنون يلعبون برا. دقة الشمس مشكلتهم مش مشكلتي، خلي يعفن، ما يخصني فيهم. Common room هني نسوي objects غرفة للكل. هذا وين صار؟ او هذه مش هذا. Common room شو requires؟ Nothing. بس شي add common room بس. بس بنحط لهم في شيء حرام، نحط لهم في صوفة. زين، okay، اظن مكانهم برا الغرفة. صوفة 4 انفار هني، حطي لهم راديو يقعدون يسمعونه بس. خلاص بسكم وايد عليكم بعد، والله فوق حقكم ترى، ما تستاهلون على المشاكل اللي سويتوها لنا، عورتوا راسي. في ناس راقدة، في ناس بالانفرادي. هذا شو مسوي؟ جون هورني بروك، هورني بروك family، wife 44، son عمره 10، انه هو كم عمره؟ 43، حرمته اكبر عنه بعد. 3 years، plead guilty، violent disorder. انزين، انا الحين اذا وصل لي هذا عقب ساعتين بصيح ترى، خلاص. المساجين اللي بيوصلوا لي عقب ساعتين لن اتحملهم، لن اتحملهم ابدا. انا already مش قادر اسكن اللي عندي، ومتاكد الاكل اللي هني ما راح يكفيهم. طاولة 5 انفار طاولة، فهايل بفصلهم بروحهم. الخطة اسوي foundation. زين، هايل، بعدين بفصلهم هني، بيجيب لهم كانتينة بروحهم. اظن عندي security chief، هذا الزعيم، هذا زعيم الزعماء. شوف خسر فلوس اللي فيها. زين، برايا خلاص، خسارة فلوس، خسارة فلوس. بنفتح من هني باب، يكون هذا ممر. بنسوي هني زنزانات ثانية. Stop construct concrete floor. Okay، وصل السامان. خاطري اعرف ليش يقول no prisoners at this canteen. انزين، كان شو يسوي لنا ال head؟ Take jobs. ابى اغير، ما باهم كلهم يطلعون في نفس الوقت اساس المطعم يكفي. فال prisoners ما اكثرهم، ما اكثر ال prisoners اللي عندي. Okay، هذا انا ما اروم اسويه الحين صح؟ محتاج deployment resolution station guards at restores intelligence, also unlocks ability to recruit. Okay, patrols, remote access, unlocks high tech equipment, remote control and automation, blah blah, armory, armed guards through your prison. انزين، prison policy and reporting allow to increase and decrease the punishment of all types as well automatic triggering search. Okay، هذا يمكن micromanagement, accept your prison so they meet, unlock logistics. Okay، حلو. Also unlocks deployment scheduler which lets you to customize your guards deployment different times, unlocks programs can let you manually override daily schedule. ايوه، هذا انا ابغاه. زين، Bank loan، خلنا نسوي له research، انا بحتاجه قريب. محتاج اوزع الحرس مالي. Require chief، chief الحين بنحط له مكتب. زين، نسوي له room، office، نحط له باب طبعا office، ونحط له. المفروض ما يقعد في المكتب. Chief security، نحط له filing cabinet، نحط له راديو، ما يستاهل هذا، هذا راديو. زين، نحط له راديو، ما عليه، لين مكتبك يجهز، مو مشكلة. الله كريم، الله كريم لنا يجهز. هذا ليش مش موصل؟ زين، شو الاوضاع عندنا؟ ما شكلها forever اموره طيبة، بس اللي نباه. Okay، شوي شوي قاعد يوزعون المساجين على شو اسمه الادارة ترى، واللي هو شيء ممتاز. افتك شوي من الحشرة. بنوهم هني. شو السالفة؟ لا تجيبوا لي مساجين بس خلاص. أروم أقول لهم لا تجيبون. Intake close. Your intake is closed. You will not receive any new prisoners until you open it again. أيوة، هذا المطلوب. ما أبطل مساجين. خلونا أحل المشاكل اللي عندي. أنا ملحق، ملحق أنا اللي عندي. كل شوي تجيبوا لي مساجين. بس خلاص، 70 واحد بنتم عليهم. خلاص ما نبغى غيرهم. شوف finance ما نبغى الحين. يا ساتر. Grant، okay. Inmate health، prisoner accommodation، engagement، assign، laundry. هذا نحن الحين سوينا له research، نتريا يجهز. ما نبغى. Crack down on drugs، find illegal narcotics، okay. Tool clean up، remove the supply stolen tools، remove all supplies tool، long term investment. هذا بس نتريا ال funds. زين، توهقت صح؟ لا ما ابغى، خلاص ما ابغى، ما ابغى. ما توهقونا بعد، على بس توهق الناس. هذا بيكون extension جديد حق هايل. ابى اسوي canteen و kitchen بروحه، بس ال canteen وال kitchen لازم يكون من هني امتداد. زين ان عندي المساحة هاي، بسوي هني امتداد باب موظفين بس، بخلي المساجين يدخلون من باب واحد بس هني، او اقدر اخليهم يدخلون من وحدة من الاماكن، يعني ان النهاية يدخلون كانتين ثاني خلاص. اروم اقسم السجن. ليش تضاربون على ال shower؟ زين في shower ثاني مو بشغال، shower ثاني مو شغال. Okay اي شيء، المهم شغلوه، ما I don't care، شغلوه اليوم. محتاجين shower ثاني نحن الحين، ترى كل الضرابة هني على ال shower. ليش كل شوي عندي raid سبة shower؟ لأن ما عندي shower حق ناس، هاي المشكلة. أبى اللي هني ما يتسبحون هناك خلاص. زين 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 يا أهل ال riot، انتو وينكم انتو؟ انتو تعالوا. خلاص جبنا لكم riot police. كل شوي تسوي لي مشاكل مظاهرات، الوضع ما يمشي بالطريقة هاي يا جماعة الخير. خلكم شوي حضاريين يعني، ترى بعد ندور مصلحتكم يعني. ياسين نشتغل ليل نهار هنا. كله دم. هذا ليش مفسخ كان ذا؟ سؤال صدق. دقوهم مع عينهم دق. اقول لك اشتله خلاص طفروا بي. العدد قاعد يخف صح؟ في ناس قاعد تموت صح؟ يعني مو بكي صح؟ Approved ال health. خلنا نسوي لنا عيادة هني right here. والله ما ادري اذا بسوي لهم عيادة هاي اللي عندي، والله مشكلتي والله اللي عندي الصراحة هاي. Insufficient funds. اخ. Serious complaints. 50 shackle their cells in solitary. Okay, suppressed rate are on site. When people have been killed recently. Prisoners have been unnecessarily searched recently. يا حبيبي، الوضع مش okay ابدا ابدا. خلنا نسوي اول شي medical، خلنا نعالج الناس، لان الصراحة الوضع زي زفت والله، وما عندي فلوس. نحن سوينا research حق loan، صح؟ Bank loan. بناخذ سلفية، بنرتب السجن كامل حق 781. هاي 781، هاي مسوين فيها مطفريبي. انا شكلي بحط ال high risk هني كلهم. Requires entrance. زين، مو مشكلة. Entrance، entrance. حطوا door هني. يلا تعال، حطوا door هني، خلوا اسوي له entrance. نفس صديقنا هذا. انت عندك مكتب مرتاح، اهم شيء يا ابو security. انت سوي research حق loan. بناخذ قرض، بناخذ قرض، بنحتاجه فعلا. بس لازم ارتب المكان من اول وجديد، ترى مكان بكبر عندي ما ينفع. كان كامل ما ينفع. المفروض اللي ما عندهم مكان اثنين بس، بس اثنين. انا تميت استلم مساجين وانا ما اعرف شو السالفة، تلعوزت شوي. Holding cell، workshop، classroom، mail room، laundry. وين infirmary؟ موجود هذا. زين، بس شو infirmary جباله؟ Indoors، medical bed. هذا بها ما اثق، اخليه بينهم. كم في كم؟ بس indoor medical bed، بنحط لها يدار. زين، بنحط لها staff door، ممرضة. Medical bed تبا. Insufficient funds. كم سعره؟ ما عندي 500. اسمع، ناس تموت 24 ساعة عندي. خلاص، انا اقول الحين لو اثنين يموتون ونفتك. شوفوا التفتيش رايحين رادين. ادري ادري كلكم هني، اعرف اعرف، بس صبر. ما عندي 500، انا ما عندي ترى 500. زين، هاي ليش ما عندهم اماكن؟ سؤال. ما يصير عقم هاي البيبي. Search cell، search prisoner، normal security. مش punish، لا. انا الحين ابى اشيل هاي من هني، لان اللي انا اشوفه شو المشكلة عندي. لحظة، دام عندي فلوس، وين medical؟ تو كان هني. هذا medical bed، هذا قدامي، ونبى نوظف وحدة ترى تتعالج العالم. Okay براون، انت تعال هني، توكل. انت تعال هني. عيون والله، ولا انت تعال هني. اظني لازم حراس اللي يبونهم، حراس لازم يبونهم. لحظة، Staff. ابو دكتور 1000. من وين يجيب 1000؟ وانا ملاقي اكل، وانا ملاقي اكل. 5 من 14 عندي. لا، وضع مش okay ابدا. مكان، لحظة، open door، open door. ما عندي حراس، حراس كله واقفين هني يبون يتعالجون. ما عندي حد يفتح الباب. Open door، يلا يلا تعال. Wow، ابوك كلهم متزاحمين على هذا. طلعوا شوي، طلعوا طلعوا كلكم، خلوا العالم تبني. ما يبون يطلعون، ما يبون يطلعون. خلنا نوظف دكتورة. محتاجة medical bed. زين، هاي ما حد يبطل لهم الباب مثلا؟ خلها تعالجهم. يلا يلا يلا، عالجيهم عالجيهم عالجيهم. اوه، اشكرك والله الصراحة الدكتور، والله ان الدكتورة زين زين الدكتورة. الحين شوي السجن بيتحرك، شوي السجن بيتحرك، يعني ما في ليتات، ما في شيء، ما ظلمة حياتهم. خلنا نشوف. Wow، الزحمة، كلهم يبون يتعالجون. Wow، ابوك اللي ابوك. شوف، heal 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 heal، كلهم كلهم كلهم. ارجعوا ارجعوا ارجعوا، روحوا روحوا. زين، شوي شوي احسن، لكن بعدنا مش okay ترى، بعدنا مش okay ابدا. لكن قمنا نسوي ولا قمنا نرجع للعبة شوي، يعني خلاص قمنا نرجع للعبة. بسوي laundry هني. وين اسوي laundry؟ مكان مناسب هني عندي ال extension الجديد هذا، بس والله مكان خطر اسوي فيه laundry هذا. هي الكلاب، والله انهم كلاب. بس حاليا مجبور، مجبور حاليا laundry. زين، بسوي كبير شوي عشان بتشوف كم واحد اقدر انا اوظف، يعني في المغسلة هاي كم واحد انا اقدر اوظف. Okay، 100. بنسوي هذا ال area ولا هاي ال area هاي شو بنسويها؟ Laundry، لان ثيابهم مش okay ابدا ابدا. Okay، laundry machine يبونها، بيطلع لنا الحين هاي الايتات يبون laundry machine. نحط 1 2 3 4. شو يبون؟ Laundry basket، laundry machine. Insufficient funds. اخ، ironing board حاطين الحين 4. نبى ironing machine، نبى laundry machine على الاقل وحدة. ها، شو السالفة؟ تحسبت عندهم مشكلة بعد. Okay، ونبى laundry basket 100. Laundry basket عند مرة هني ما عندي 100. Insufficient funds. الحين فتحنا ال lawn، ونفتح ال lawn، ما اقول لكم. Tool clean up، remove the supply stolen tools الى اخره. Drugs down، in progress، security procedure، inmate health well being. هذا بعد وراه فلوس، نسيت انا. Repayment fine 1000. Build a medical ward، hire at least two doctors، hire services. Okay، بنحطي هني دار. Okay، زين، بنهدم الإدارة هذا. زين، وبنيه هني. احنا نبغى laundry، هذا ال laundry وايد مهم حاليا، وايد وايد مهم، لان كانت الشكاوي عندنا كلها على ال laundry. فنبغى الحين 1 2 3 4. زين، شو تبون انتو؟ Utilities، كهرباء وماي، اكيد ماي صح؟ اظني مستحيل ما يبون ماي، هاي يبون كهرباء. كهرباء اصلا هالقسم بكبره ما في كهرباء، تعرفون؟ زين، خلاص okay، اذا ما يقدرون يوصلوا له dismantle، ما له داعي 4، مو مشكلة، 3 خلاص. شلوا هذا. انزين، الحين لازم نوظفهم شوي، ترى نبى janitors، خلينا ينظفون مكان زفت. نبى 2 janitors غير اتصور. زين، inmate health and well being، 2 doctors يبون صح؟ Room. Infirmary، نكبره شوي. يبون object medical bed، نبى 3 beds. Okay، صغير المكان اعرف، بس شو staff؟ نبى دكتور ثاني، نبى 2 doctors. زين، استوى عندي دكتورتين. اهم شيء ما يضبطها واحد من المساجين ونتوهق. انزين، تعال خلينا نشوف policy، programs، jobs، in progress، in progress، uniform to sell، uniform to sell، needs. عندهم work time. نبى work، محتاجين work time. الحين ما سويت research، سويت research حق هالشيء هذا صح؟ ما نبى education الحين، ما نبى education. Intelligence، patrols، micro management. المفروض approved. Land expansion ما نبغى، بس اللي الحين ما عندي فلوس اصلا، خلني محترم. زين، بس اللي ابغى اسويه، وين ال jobs؟ Prison from dirty laundry machine. Cute، cute، cute. They want to have jobs، right؟ بس اذا انا ما اقدر اسوي management حق ال time مالهم. Sleep، eat، shower، yard، free time، work، free time. بعد اليارد مشكلة، نحط لهم work and free time. مشكلة، انا بافصل هاي عن هاي، هاي ترى خياس. هني logistics، max jobs 11، بنحطي 6 هني يداومون، بنحطي 5 يداومون هني. Prison labor. زين، في عندي بوابات كشف هني، ما عندي بوابة كشف هني. بس وين بيصير يعني؟ بكل مكان مغطى. والله دافع فلوس، الوحدة ب1000 ترى، الوحدة ب1000. وين logistics؟ خلونا نعطيهم هذه وظيفة كاملة، كل اللي يقدروا يداومون خلهم يداومون. Temperature كيف وضعه؟ 14. يبغانا ندفي اللي تحت بعد، يبغانا نوفر لهم دفع شوي. الحين نحن عندنا ناقصنا زنزانتين بس، زنزانتين امورهم طيبة، بس بنسوي اكثر شوي. ليش؟ لان تعلمنا نحن لازم يكون عندنا زيادة. بس بسوي مكانهم شوي ابعد، وبشل الحمام shower شكلي، ولا لا؟ لا، خلهم هني، خلهم هني. بسوي 4. زين، هني، وبنسوي شيل من هذا، نسوي هني. يمدينا نسوي هني؟ لا يمدي، يستوي هني. بس الحين ما عندي فلوس، خلهم. بوظف شوي guard زيادة. ليش ما يداومون؟ Hire 10 guards. كم عندي أنا؟ 5. There are 8 regular guards، total guards 8، يعني 1000 زيادة. الحين نشوف grant، inmate health، build medical ward هني. هذا hire psychologist requires an office. ال psychologist ما بنحطيه هناك، ال psychologist لازم نحطيه وين؟ في مكان هني. بس الحين عندنا نحن اصلا ازمة مساحة، ازمة مساجين. زين، وما اعرف الاكل شو وضعه الصراحة، ما اعرف الصراحة، ما اعرف شو وضع الاكل. الاكل اظني ماكلين تبنهم. مشكلة مساجين كلاب الصراحة، يعني مجموعة مجرمين كشرة. انزين. شو وضعه؟ شو مسوي؟ يبى يرقد. False imprisonment، هذا مسكين بالغلط حاطينه. Serve 3 years. شوف الزحمة اللي هني على ال shower. زين، في shower هني، في shower هني. بسوي shower ثاني، بشيل ال shower هذا، بس بسوي shower بديل. الحين يبغى السجن اصلا شوي تقسيم صراحة، بس خلنا نسوي shower ثاني هني في الوسط مرة. هني بسوي shower. بنحط guard هني، حطي guard هني و guard هني، ونبى guard هني. في نبى guard دائما، two guards هني، وباقي ما عندهم شغل. هني وايد مهم. Okay، بنسوي utilities، بنمد pipe هني كبير وبيبات صغار، pipe صغير هني. زين، وبسوي shower حق هايل هني، بسوي لهم shower. لحظة، السجن انا ما اتوقع يكون فيه خصوصية الصراحة، بس شو بسوي؟ بعزل laundry هني. ما عندي فلوس؟ لا عندي، الحين ما عندي فلوس، بحتاج شوي فلوس اصلا مع الوقت. زين، سوى research هذا اللون approved، صح؟ خلنا نشوف. Grants, policy, jobs, needs, jobs, intake, prisoner, staff, program, finance, violation, sell shares. لا. Current back loan increase. 2000 نبغى. Okay, sorry، شو بسوي؟ ببني هني shower. زين، بنحطي لهم مكان اكبر لنا. وايد ضرابة في ال shower الصراحة، لاحظ عليهم من متى. خلى اللي هني يتصافقون شوي، مو مشكلة عادي. Rooms، shower. هي اعرف شنو اقصد، ما اعرف. Objects. زين، يباله drain. الحين يباله اللي عندنا بس يبنونه. هذا 1 2 3 4 5 6 7، بس بيبعد عنا شوي. بيخف الزحمة اللي فوق، ترى ما ذبحنا غير الزحمة اللي فوق. هذا شو يبه؟ شو تحت تحت تحت؟ الكحول. اقول لك الكحول الزمن، انا غلطان اصلا. روح الانفرادي، انت تبغى الكحول؟ ها، تبغى اهلك؟ في عندنا visitors rights. ها، انا سويت visitation time، انا سويت visitation time مثلا في الجدول. لحظة، ليش ما عندي visit time؟ ليش ما عندي؟ هل انا ما سويت له research؟ Okay، اتصور هذا فنان شكله، تسويهم مخبرين. عندي مكان visitation انا بس ها، okay، في visitation، بس ليش المكان ظلمة؟ سؤال. ليش المكان خايس؟ ليش العالم عايشة في ظلمة؟ انزين انتوا ابنوا هذا حقي على اساس اني انا اقدر اسوي شيء. نوي ها، ابنوا هذا، ابنوا هذا. خل الناس تروح الحمام. زين الحين عندي كلهم سكنوا. اوكي عندي مشاكل لين يوم، مشاكل ترى عندي. خلني ابطل الباب. هو لازم افتح ال micro management مال عسى ارتب اوقاتهم. يا كلاب ترى عندنا هني. ها عندي فلوس. ايه نبى janitors، نبى 2 guards. والله مش janitors، نبى 10 guards، نبى 10 guards. نبى unlock patrols through bureaucracy, assign 3 guards to patrol routes. Okay, find 10 illegal notices, crack down on drugs. هاي الوايد مشاكل يسوون ترى. هالمساكين الحين ما يسوون شيء، ماكلين هم التبن كله ترى. نبغانا 16. How many guards you have available to work to your prison? ما حد. Guards كله full. لأن استوى عندي وايد ناس. أنا ما وقفت المساجين وهم يجون، ما كنت أعرف الشغلة، وعقب اكتشفت الموضوع. زين هاي عبارة عن تكلفة زيادة علي حاليا. خلاص بدأت الأوضاع تستقر، ها بداية الاستقرار. المهم حققنا بداية الاستقرار لهالحلقة، بوقفها هني أنا إن شاء الله، نكملها في حلقة قادمة بإذن الله. نشوفكم على خير.